غضة تتماوج في أحلامي، تترقرق في أحداقي، تتألق في كل مسافاتي، فتهدد أحزان الفقراء وتمحو أوجاع الدنيا في زمن الشدة. يا امرأة غضة، أعترف بأني لا أملك أن ألقاها أو أنظرها خارج حد المنطقة الخضراء، لا أملك حتى أن أذكرها خارج حد المنطقة الخضراء، لكن أقسم بالوجع الأشهى وبطعم التفاح الناطق في خديها وبكل تسابيح العشق الفطري، أقسم بالرعشة في أعراق الولد القروي. لا يملك أحد أبدا أن يمنعني من لقياها في أي مكان من أنفاسي. رفعت المرصفي.